دكتور محمد نعيم الدين الأزهري الذي أتى ضيفنا أتى من مصر، وهو رئيس قسم اللغة العربية جامعة الكرم الدولي، ويتكلم قليلا في هذه مجلستنا. بارك الله خيرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. معزز علماء کرام اور عزیز طلبہ، آج ہم سب یہاں حاضر ہیں اور مجھے پہلی دفعہ اس خوبصورت مسجد میں حاضری کی سعادت نصیب ہوئی ہے، اور میرے ساتھ مصر سے بڑے محترم مہمان تشریف لائے ہیں. وہی آپ سے گفتگو کریں گے. میں تھوڑا سا ان کا تعارف عرض کر کے پھر ان کو دعوت دوں گا اور وہ اپنی خیالات کا اظہار فرمائیں گے. یہ وہ عظیم مسجد ہے. مجھے بتایا گیا کہ جب یہ بنی تو اس کا افتتاح ایک عظیم روحانی شخصیت حضور شیخ الاسلام والمسلمین خواجہ محمد قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا. تو بڑے مبارک ہاتھوں سے سنگ بنیاد اس مسجد کا رکھا گیا، اور اس وقت سے لے کے اب تک یہاں قرآن و سنت کی درس و تدریس کا سلسلہ جاری ہے. اور ماشاءاللہ حضرت قبلہ غلام عباس صاحب نے جس طرح تعارف کروایا کہ یہاں پر بہت سے شعبہ جات چل رہے ہیں، جس میں قرآن پاک کی تحفیظ، تجوید اور قراءت کے ساتھ ساتھ التخصص فی فقہ المعاملات المالیہ، اقتصاد اسلامی، تخصص فی الافتاء کی کلاسز جاری ہیں. اور ہمارے دارالعلوم محمدیہ غوثیہ بیرا شریف کے کچھ طلباء بھی یہاں اکتساب فیض کر رہے ہیں، اور ہمارا ان سے رابطہ رہتا ہے. بتاتے ہیں کہ ماشاءاللہ بڑا اچھا علمی ماحول ہے جس میں وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں. حضرت شیخ فضیلت الشیخ محمد الخامس سلیمان الازہری زید مجدہ، آپ نائجیریا میں پیدا ہوئے اور 9 سال کی عمر میں قرآن پاک حفظ کیا. پھر آپ نے بہت سے علوم کی تحصیل کی، اور بالخصوص علوم حدیث پہ اللہ تعالیٰ نے ان کو خاص کمال عطا کیا ہے کہ انہوں نے علوم حدیث میں حفظ حدیث کا سلسلہ شروع کیا، اور اللہ تعالیٰ نے افارقہ ان حضرات کو بڑا ذہن عطا کیا ہے، حافظہ عطا کیا ہے. فرماتے ہیں کہ میں نے سب سے پہلے الاربعین النوویہ کو زبانی یاد کیا، اور پھر اس کے بعد الشمائل المحمدیہ علی صاحبہا افضل الصلاۃ والتسلیم، اور جو امام ترمذی نے جس میں حضور کے شمائل بیان کیے ہیں وہ 440-42 کے قریب احادیث ہیں، ان کی سند اور متن کو انہوں نے زبانی یاد کیا. پھر اس کے بعد ہمت مزید بڑھی تو موطا امام مالک مکمل زبانی یاد کر لی. پھر اس کے بعد مسند ابو داؤد الطیالسی کو زبانی یاد کیا. پھر صحاح ستہ کو زبانی یاد کیا، جو 6 حدیث کی مستند اور بڑی کتابیں ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت نے ان کو بہت سے علوم کے اندر کمانڈ عطا کی ہے، اور اس وقت یہ پہلے بہت سے ممالک کا سفر کیا، بہت سے علماء سے استفادہ کیا، اور 15 سال سے مصر میں مقیم ہیں. اور جامعہ الازہر کے مضیفات ہوتے ہیں، یعنی وہ ایسے دروس ہوتے ہیں جس میں تمام لوگ حاضر ہو سکتے ہیں. تو ان دروس کے اندر یہ بہت عرصے سے کتابوں کی تدریس فرما رہے ہیں اور متصل سند سے اجازت حدیث عطا کرتے ہیں. مجھے یہاں عزیزوں نے کہا تو میں نے شیخ سے وہ سند لکھوا کے پہلے بھیج دی کہ اسے پرنٹ کرا لیا جائے اور دوستوں کو دے دیا جائے، تاکہ انہیں پتہ چلے کہ یہ وہ سند ہے جس سے یہ الحدیث المسلسل بالاولیہ اس کو روایت کر رہے ہیں. تو یہ ہماری دعوت پہ مسلم ہینڈز انٹرنیشنل کے تعاون سے بیرا شریف میں تشریف لائے ہیں دارالعلوم محمدیہ غوثیہ بیرا، جسے حضرت جسٹس پیر محمد کرم شاہ صاحب الازہری رحمت اللہ تعالی علیہ نے قائم فرمایا اور اس کی نشت ثانیہ فرمائی، اور جو گزشتہ 100 سال سے علوم کی خدمت کر رہا ہے، 1925 سے 2025 تک. تو اس عظیم ادارے میں 1 مہینے کے لیے شیخ تشریف لائے. تو پہلے 10 دن ہم نے وہاں پہ دروس حدیث ان کے رکھے، دورہ حدیث کی کلاس کے ساتھ، جہاں انہوں نے الاوائل السنبولیہ
जो 42 कुतुब हदीस की पहली हदीस हजरत शेख मोहम्मद सईद सुंबुल ने अपनी सनद के साथ बयान की है, तो वो पूरी इन्होंने पढ़ाई और उसकी इजाजत अता फरमाई। फिर अल अर्बाईन नवविया की इजाजत अता फरमाई। फिर उलूम हदीस पे लेक्चर दिए, वो हमने यूट्यूब पे अपलोड कर दिए हैं। वो 10 लेक्चर्स हैं जो इन्होंने बेरा शरीफ में दिए। फिर वहां इम्तिहानात शुरू हो गए, तो हमने मुनासिब समझा कि ये जो 10 दिन थे इसमें इनको अहले सुन्नत के बड़े बड़े मराकज़ का विजिट कराया जाए, मदारिस का विजिट कराया जाए, ताकि इन्हें पता चले कि अल्हम्दुलिल्लाह मुल्क अजीज पाकिस्तान में दीन मतीन की खिदमत का सिलसिला जारी है। और मैं ये समझता हूं कि उलमा के दरमियान ये बाहमी तामुन रहना चाहिए। हम अपने अपने खौल में बंद हो जाते हैं और एक दूसरे की तरफ देखना गवारा नहीं करते। अगर हमारा आना जाना रहे, हम एक दूसरे से मिलते रहें, तो उलमा फरमाते हैं अल इल्म रहमुम बैन अहलिही, कि इल्म अपने अहल के दरमियान एक रिश्ता रखता है और वो रिश्ता मजबूत होता है बाहमी मुलाकातों से। इसीलिए आज हम यहाँ हाजिर हुए ताकि ये इल्मी सिलसिला मजबूत हो और शेख का फैजान हदीस पूरे पाकिस्तान में फैले। तो मैं अब इनसे गुजारिश करूंगा, फदीलतुल शेख मोहम्मद अल खामिस सुलेमान अल अज़हरी हफ़िज़हुल्लाह तआला अल मुतखस्सिस फ़ी उलूमिल हदीस वल्लज़ी अकरमहुल्लाहु सुब्हानहु व तआला बिहिफ़्ज़ि मुतूनिल हदीस व हिफ़्ज़ि असानीदिहा व क़द ख़स्सस फ़ी उलूमिन कसीरा व अयज़न हुवा हसल अल इल्म फ़ी यमन इंद शेख हबीब उमर हफ़िज़हुल्लाहु तआला व इंदल मशाइख़ फ़ी शाम व फ़ी तुर्किया व फ़ी ईरान व फ़ी गैरिहा मिनल बिलाद व ज़हब इला शाम व ज़हब इला मोरितानिया व ज़हब इला सूदान व हसल अल उलूम वल मारिफ मिनल मशाइख़ व मिनल उलमा व अल्हम्दुलिल्लाह हुवा क़द ज़ारना फ़ी पाकिस्तान व नहनु नश्कुरुहु अला हाज़िहि ज़ियारत तय्यबा व अलआन अना अल्तमिसु इला फदीलत शेख मोहम्मद अल खामिस फलयतफ़द्दल मशकूरा वल युतहिफ़ना बिकलिमतिही अत्तय्यबा। तफ़द्दल सय्यद। अना ला उतरजिम फिल कलाम हुवा यतकल्लम व फिल अखीर इंशाअल्लाह अना उलख़िस कलामहु बिल लुग़तिल उर्दिया फ़ी 5 दक़ाइक़ इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हानकल्लाहुम्मा खैर मुअल्लिमिन अल्लमत बिल क़लमिल क़ुरूनल ऊला अरसलत बित तौराति मूसा हादिया व बनल बतूल फअल्लमल इंजीला फजरत यंबुअल बयान मुहम्मदा फसक़ल हदीस व नावलत तंज़ीला। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अलैहि व अला आलिहि हक़्क़ क़द्रिहि व मिक़दारिहिल अज़ीम। यक़ूलु रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नद्दरल्लाहु इम्रअन समिअ मक़ालती फवआहा फअद्दाहा कमा समिअहा फरुब्ब हामिल फ़िक़्हिन लैसा बिफ़क़ीहिन फरुब्ब हामिल फ़िक़्हिन इला मन हुवा अफ़क़हु मिन्हु। वयक़ूलु सलवातुल्लाहि व सलामुहु अलैहि यहमिलु हाज़ल इल्म मिन कुल्लि ख़लफ़िन उदूलु यनफ़ऊना अन्हु तहरीफ़ल ग़ाल्लीना व इंतिहालल मुब्दिलीना व तअवीलल जाहिलीना थुम्मा अम्मा बअद। फ़नहनु बिहम्दिल्लाहि व औनिही في هذا الصرح المبارك العلمي دار العلوم ميمن بمدينة كراچي، ونحن بين مشايخنا الإزام وهم جبال راسيات، فأنا أحييهم بتحية خاصة تفوق حجمها الجبال وتفوق أرضها السماء والأرض. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فنحن في مجلس حديثي نقرأ فيه بعض الأحاديث، والحمد لله مجلس حديثي يختلف عن غيره من المجالس، حيث أنهم قالوا ما من مجلس يؤقد لقراءة حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا حضر نور رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه. وقد كانوا من أيام الأول يعقدون المجلس في قراءة حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم إما الإقراء والسماع وإما المذاكرة وإما الإملاء،
فأما كبار من كبار المحدثين كالبخاري ومسلم وغير هؤلاء ومشايخهم كعلي المديني وعبد الله القعنبي وغير هؤلاء من كبار الرجال كانوا يفضلون مجلس الإملاء. ومجلس الإملاء من أهم مجالس الحديث. يجلس شيخ المحدث وتأتي طلاب الحديث تكتب عنه وهو يسرد لهم حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وهم يكتبون. فلربما تجد في مجلس واحد ما يزيد على 70,000 إنسان يحضر المجلس، ولعل الشيخ في مجلس واحد يسرد 100 حديث أو 200 أو 300 أو 500، وهؤلاء يكتبون. ثم بدأت تتلاشى هذه المجالس سواء في الشرق أو في الغرب، حتى أحياها الإمام ابن الصلاح بدمشق في مدرسة الأشرفية، ثم جاء بعده الإمام النووي وكان شيخا للمدرسة الأشرفية، ثم جاء بعده تلميذه جمال الدين المزي، وهكذا توالت العلماء والمدرسون في هذه السرح المبارك جامعة الأشرفية بدمشق، حيث يعقدون مجالس الحديث، ومن ضمن مجالسهم مجالس الإملاء. وإلى حد ما أيام الإمام العراقي وإلى أيام حجر الأسقلاني، فحجر الأسقلاني ممن أكثر في مجالس الإملاء، فقد أملى بالقاهرة وأملى بصنعاء وأملى بأسقلان، وأمل مجلس الإملاء كذلك بعدن. ومدينة عدن مدينة قديمة كبرى من مدن اليمن، فابن حجر له كتاب يسمى الأمالي، وقد أملى فيه ما يزيد على 20,000 حديث كلها من الإملاءات. ثم جاء الإمام السيوطي بعد ابن حجر، توقف مجالس الإملاء قليلا حتى جاء الإمام السيوطي فأحياه مرة، فقد خالفه بعض أهل زمانه في أنه لماذا يأخذ مجالس إملاء بين الطلاب غير المتأهلين، إنما كان حقهم مجالس السماع أو الإقراء وليس الإملاء. فصار يرد عليهم بقوله: آدي الإملاء الرجال حديثا قد سعوا في الدلال سعيا حسيسا، إنما ينكر الأمالي قوم لا يكادون يفقهون حديثا. ومن هنا يأتي الرد على ما يقال أن القائل كان يريد بها السيوطي: لم أسعى لطلب الحديث لسمعة ولا لجمع قديمه وحديثه، لكن إذا فات المحب لقاء من تعلل باستماع حديثه. فسار هذا السرح أخذه السيوطي حتى جاء بعده الإمام المرتدى الزبيدي، وهو الذي خرج من بلاد الهند، من مدينة الهبال، من قرية من قرى كيربان، من بلدة تسمى ببليغرام، وبدأ يزحف في طلب الحديث حتى وصل إلى دلهي. من دلهي نزل حتى وصل إلى بلاد العرب، فسكن اليمن في بلدة تسمى بزبيب، فلقب بالزبيب. ومن اليمن نزل إلى الحجاز، فتعلم على يد كبار رجالها، ومن ضمنهم سيدي عبد الرحمن بن مصطفى العيدروس، وسيدي عمر بن أحمد بن عقيل السقاف، وأكد عن عدد من كبار الشيوخ الذين هم مسندين. ثم بعد ذلك
ترك الحجاز وقصد مصر وتعلم على كبار رجالها وسار محطة من محطات علم الحديث رواية ودراية، فصار ما من عالم من العلماء إلا وأراد أن يتصل سنده بالإمام مرتدى الزبيدي رحمة الله تعالى عليه، وهو عاش بمصر وتوفي بها ودفن بالقاهرة رحمه الله تبارك وتعالى. ومرتدى الزبيدي هو محطة الأسانيد الذي جمع بين الشرق والغرب، وبين الغرب الأقصى وإفريقيا الوسطى وإفريقيا الأقصى والمغرب الأقصى، والشرق بجهاته. المرتدى الزبيدي صار نقطة التحول في اتصال الأسانيد إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيتصل سند أهل إفريقيا من أهل السودان ومن أهل مالي ومن أهل السنغال ومن أهل الصحراء الذين هم شناقطة الموريتانيين، ومن أهل المغرب الأقصى من أهل مكناس وأهل فاس وأهل تلمسان من الجزائر وغيرهم من المجالس، من أهل سوسة ومن أهل تونس ومن أهل قيروان. واتصل أسانيد هؤلاء بمرتدى الزبيدي الذي هو امتداد أسانيده من مصر إلى الهند وإلى أهل السند، واللي هم أهل كراتي هم أهل باكستان. وهذا السند له رابط عجيب، حيث شرق مرة ثم غرب مرة ثم امتد حتى وصل إلى بلاد السند. من بلاد السند من سيد محمد بن حسن بن محمد الأنساري السندي، اللي هو كان نقطة التحول من بلاد السند إلى بلد الحرمين، وسكن المدينة المنورة، فنشر سند أهل السند، فصار من لا يقدر الوصول إلى بلاد السند أخذ عليه. ومنه تحول هذا الإسناد حتى نزل إلى سيدي محمد بن عابد، محمد عابد السندي، ثم منه نزل حتى إلى سيدي آبد السندي. ومن هؤلاء يتصل أسانيد أهل الحجاز إليهم، ومن ضمنهم شيخ المحدثين ومسند الدنيا على الإطلاق مولانا محمد ياسين بن عيسى الفاداني. وهو الفاداني نفسه لم يكن من أهل الحجاز، إنما هو أصله من أهل إندونيسيا، ولكنه ولد بمكة وعاش بها ونشر حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ودرس الناس بالحرمين، وانتشر سنده في الآفاق. وما من مكان يقرأ حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وتجد السند المتصل يتصل بهذا الرجل الهمام، وهو مولانا سيدي محمد بن عيسى الفاداني المكي الإندونيسي. والآن عرفنا كيف تحرك السند من بلاد الإفريقيا ومن بلاد السند ومن بلاد الهند ومن بلاد مصر ومن بلاد اليمن، وحتى ركوزه إلى بلاد الحجاز، ومن بلاد الحجاز وانتشاره إلى كل البلدان. هكذا بدأ السند الحديث في القرن الرابع عشر ينتشر في كل الآفاق، إما بالإجازة العامة وإما بالإجازة الخاصة وإما بالسماع وإما بالإقراء أو بغير ذلك من الأشياء. وإذا عرفنا ذلك عرفنا أن الذي كان له يد طولة في هذا الانتشار هو الإمام المرتدى الزبيدي رحمة الله تعالى عليه، لأنه هو جامع لأسانيد الشرق وأسانيد الغرب، ثم جاء الناس يأخذون منه، وألف كتابا في السند وسماه ألفية السند. وكان في هذا الكتاب حل به يقول: وقل أن ترى كتابا يؤتمن إلا ولي فيه، وقل أن ترى كتابا يؤتمن إلا ولي فيه سناد وسند.
اتصال وسند، أو عالما إلا ولي إليه وسائط توقفني عليه. هذا قول المرتدى الزبيدي. وقل أن ترى كتابا يؤتمد إلا ولي فيه اتصال وسند، أو عالما إلا ولي إليه وسائط توقفني عليه. وهو يقول ما من كتاب في هذا الدين إلا ولي اتصال سند إلى هذا الكتاب. هذا قول الزبيدي. وقل أن ترى كتابا يؤتمد إلا ولي إليه، إلا ولي فيه اتصال وسند، أو عالما إلا ولي وسائط توقفني عليه. وهذا يقوله في ألفية السند. بدأ يذكر علماءه من أهل اليمن، وذكر شيخه الإمام أحمد عمر بن أحمد بن أقيل السقاف، اللي هو امتدادهم من آل بعلوي، وهم من الأشراف اليمنيين، والذين نسميهم في يومنا هذا بالحبائل. والسيد سيد عمر بن أحمد بن محمد بن أقيل السقاف من مشايخ مرتدى الزبيدي. والزبيدي لما ذكره في ألفيته يقول: ومنهم شيخ الحديث الأمجد حامل رايات الفخار الأوهد، أسند من لقيت بالهجاز حقيقة ما فهت بالمجاز، أوفرهم للواردين مددا نجم المعالي عمر بن أحمد. وهو يذكر شيخه هذا يقول: أسند أي من أعلى الناس سندا، أسند من لقيت بالهجاز حقيقة ما فهت بالمجاز، أوفرهم للواردين مددا نجم المعالي عمر بن أحمد. ثم ذكر سيدي عبد الرحمن بن مصطفى العيدروس يقول: هو منهم شيخي مهي النفوس، شيخي وجيه الله نجل عيدروس، العارف العابد الرحمن نجل مصطفى، الآرف الغارف من بحر الوفاء، من في شؤون ربه مولى فني، وهذا سر جده القطب السني. ثم قال: سحبته بالطائف المحروس، يعني بالطائفة التي في الحجاز، سحبته بالطائف المحروس، نزلت في رحابه المانوس، وكم به المعارف استفدت، ومنه مروياته رويت أو سمعت، أجاز لي بكل ما أجيز، سيرني بين الورى عزيزا. شيوخه أئمة الأبرار أماجد أماثل أخيار، ومنهم أبوه قطب الأولياء، وجده شيخ سفيه الأسفياء. يعني ذكر عددا من مشايخه الذي أخذ عنهم. وهكذا تحول الأسانيد من شيخنا مرتدى الزبيدي إلى أهل اليمن، وإلى أهل مصر، وإلى أهل إفريقيا من أهل السودان، حتى وصل إلى سيد محمد بن إبراهيم الدنقلاوي. وشيخ محمد بن إبراهيم السوداني الدنقلاوي من بلدة تسمى دنقلا، ومدينة دنقلا هي مدينة على جنوب مصر، أول مدينة على حدود ما بين السودان وبلاد مصر. والصحابة رضوان الله تعالى عليهم أول ما هاجروا من مكة، خرجوا من مكة وهم يريدون الحبشة، مروا بهذه البلدة لما نزلوا من شعيباء وحتى وصلوا إلى بلدة سواكن، وهذه المدينة موجودة في السودان. ثم نزهوا حتى وصلوا إلى المسوع، اللي الآن هي مدينة كبيرة في بلاد إريتريا. ثم وصلوا إلى مدينة جدجة، هذه مدينة موجودة في صوماليا. ثم وصلوا إلى بلاد الحرري، اللي هي المدينة التي فيه سيدنا الحبشي سيدنا بلال رضي الله تعالى عنه في الحبشة في إثيوبيا. فهذه المناطق دخل فيها أسانيد رسول الله صلى الله عليه وسلم، والعلماء من تلكم البلاد أخذوا عن سيدنا مرتدى الزبيدي. فهكذا انتشر السند. والآن عرفنا كيف شرق السند وغرب حتى وصل إلى أقصى إفريقيا، إلى أقصى الغرب، وما هنالك علاقة ما بين الغرب والشرق إلا أنهم اجتمعوا في حب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وجمع رسول الله لا يتشتت، جمعهم حب رسول الله
صلى الله عليه وسلم. عبارتنا شتى وحسنك واحد وكل إلى ذاك الجمال يشير. وهكذا ابن حجر يقول: هنيئا لأصحاب خير الوراء فطوبى لأصحاب أخباره، أولئك فازوا بتذكيره ونحن سائدنا بتذكاره، وهم سبقونا إلى نصره وها نحن أتباع أنصاره، فلما هربنا لقاء عينه أكفنا على ذكر آثاره صلى الله عليه وسلم. ويقول الإمام الشافعي: أكرم بمجلس فتية رهانهم ورق السرور، صبوا أبارك الهواء بين القلوب إلى الصدور، جعلوا شرابهم الحديث وكأسهم أبدا تدور. رضي الله تعالى عن مشايخنا وعن شيخ مشايخنا الإمام محمد عابد السندي الأنساري رضي الله تعالى عنه، وهو من أصل كراتشي من أصل بلاد السند، الذي هو نشر علم الحديث رواية ودراية في بلاد الحرمين، ومنه أخذ الكثير من العلماء. ونحن في هذا المجلس المبارك نتبرك بقراءة الحديث المسلسل بالأولية الذي نرويه عن شيخنا الشريف إبراهيم صالح الحسيني متاه الله بالصحة والعافية، وهو شيخنا عن شيخه السيد محمد بن علوي المالكي المكي، وهو أول حديث عنه، وهو عن شيخه الشريف السيد عبد الكبير بن محمد الماهي بن إبراهيم الصقلي الحسيني، وهو أول حديث عنه، وهو عن شيخه علي بن زاهر الوتري، وهو أول حديث عنه، وهو عن شيخه الإمام أحمد منة الله الشباس المالكي، وهو أول حديث عنه، وهو عن شيخه عبد الرحمن القزبري الحفيد الدمشقي، وهو أول حديث عنه، عن شيخه محمد بدر الدين ابن بضير، وهو أول حديث عنه، وهو عن شيخه أبي النصر الدمياطي، وهو أول حديث عنه، عن شيخه أحمد بن محمد بن عبد الغني الدمياطي، وهو أول حديث عنه، وهو عن شيخه ابن أقيلاء، وهو أول حديث عنه، وهو عن شيخه الإمام محمد بن عبد العزيز المنوفي، وهو أول حديث عنه، وهو عن شيخه عمر بن أموس الرشيدي، وهو أول حديث عنه، عن شيخ الإسلام زكريا الأنساري، وهو أول حديث عنه، عن شيخه الإمام ابن حجر الأسقلاني، وهو أول حديث عنه، وهو عن الحافظ الإمام العراقي، وهو أول حديث عنه، عن شيخه الإمام الميدومي، وهو أول حديث عنه، عن شيخه عبد اللطيف الحراني، وهو أول حديث عنه، وهو عن شيخه ابن الجوزي، وهو أول حديث عنه، وهو عن شيخه الإمام إسماعيل بن أبي صالح المؤذن، وهو أول حديث عنه، عن والده أبي صالح المؤذن، وهو أول حديث عنه، وهو عن شيخه الإمام الكبير، وهو سيدنا محمد بن محمش، وهو أول حديث عنه، وهو عن شيخه الإمام أبي حامد البزاز، وهو أول حديث عنه، عن شيخه عبد الرحمن النيسابوري، وهو أول حديث عنه، عن سفيان بن عيينة. ومن هنا ينتهي التسلسل. قال سفيان بن عيينة: حدثنا به عمرو بن دينار. قال عمرو بن دينار: حدثنا به أبو قابوس مولى عبد الله بن عمر. قال أبو قابوس: حدثني به مولاي وسيدي عبد الله بن عمرو بن عاص. قال عبد الله بن عمرو بن عاص: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الراهنون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. فقد أجزت كل من هدر وسمع. ونقرأ حديثا واحدا في صحيح الإمام البخاري تبركا بالمجلس، نرويه عن شيخنا محمد نمر الخطيب عبد الفتاح، وهو عن شيخه يوسف الدجوي، وهو عن سليم البشري، وهو عن شيخه محمد السبت المالكي، وهو عن شيخه محمد الأمير الكبير، وهو عن شيخه شهاب الدين أحمد الجوهري، وهو عن شيخه الإمام عبد الله بن سالم البصري، وهو عن شيخه شهاب الدين الخفاجي، وهو عن شمس الدين الرملي، عن شيخ الإسلام زكريا الأنساري، وهو عن شيخه العز بن فراد، والعز بن فراد عن شيخه الإمام عبد الوهاب بن تاج ابن محمد ابن عبد الوهاب ابن عبد الكافي، عبد الوهاب ابن عبد الكافي السبكي، وهو عن شيخه جمال الدين المزي، وهو عن شيخه أبي زكريا يحيى بن شرف بن حسن بن حسين بن مري بن حسن بن حسين بن محمد بن جمعة بن هزام النواوي، أي الإمام النووي. والإمام النووي يروي صحيح الإمام البخاري عن شيخه أبي محمد عبد الرحمن بن محمد بن أحمد بن محمد بن قدامة المقدسي، وهو يروي صحيح الإمام البخاري عن شيخه أبي العباس أحمد بن عبد الله السلمي البغدادي،
وهو يروي صحيح الإمام البخاري، وهو عن شيخه الإمام عبد الأول ابن عبد الوقت السجزي، عبد الوقت بن عبد الأول السجزي، والسجزي يروي صحيح الإمام البخاري، وهو عن شيخه عبد الرحمن المظفر الداودي، والمظفر الداودي يروي عن شيخه عبد الله بن أحمد بن محمويه السرخسي، والسرخسي عن شيخه أبي عبد الله محمد بن يوسف الفرابري، والفرابري يروي صحيح الإمام البخاري عن أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري. والبخاري قال في أول صحيحه: حدثنا الحميدي عبد الله بن زبير قال أخبرنا به سفيان بن عيينة، قال سفيان بن عيينة حدثنا به يحيى بن سعيد الأنساري، قال يحيى بن سعيد الأنساري عن محمد بن علقمة أي محمد بن إبراهيم التيمي، وهو يقول عن علقمة بن وقاص الليثي قال علقمة: سمعت عمر بن الخطاب يقول على المنبر: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ونذكر أحاديث مما اتفق عليه أو مما أخرجه البخاري ومسلم والترمذي تبركا بحديث وبسند الإمام الترمذي إلى شمائل المحمدية وإلى كتابه السنن. ونروي هذا الكتاب السنن والشمائل عن شيخنا الشريف إبراهيم سالم الحسيني متاه الله بالصحة والعافية، وهو عن شيخه السيد عبد الله القماري، وهو كذلك عن شيخه إمام السقة، وهو عن والده برهان الدين السقة، وهو عن شيخه سعيل بالفشني، وهو عن الشحابين شحاب الدين الجوهري وشحاب الدين الملوي، وهما عن عبد الله بن سالم البصري، وهو عن البابلي، وهو عن النور علي بن يحيى الزيادي، وهو عن الرملي، وهو عن زكريا الأنساري، وهو عن العز بن فرات، وهو عن أبي حفص عمر بن حسن المراغي، وهو عن شيخه علي بن أحمد البخاري، وهو عن أبي حفص عمر بن محمد بن معمر ابن طبرزة البغدادي، وهو عن شيخه أبي الفتح عبد الملك بن أبي سهل الخروخي، وهو عن شيخه قاضي المحمود العزدي قاضي محمود العزدي، وهو عن شيخه عبد الجبار بن أحمد الجراهي، وهو عن أبي العباس محمد بن أحمد المحبوبي، وهو عن أبي عيسى محمد بن عيسى بن ثورة بن موسى بن دحاق السلمي البوغي الترمذي. قال الترمذي في سننه وقال الترمذي في الشمائل المحمدية: حدثنا علي بن هجر قال أخبرنا عيسى بن يونس عن هشام بن عروة عن أخيه عبد الله بن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: جلست 11 امرأة فتآهدن وتآقدن ألا يكتمن من أخبار أزواجهن شيئا. قالت الأولى: زوجي لحم جمل قس على رأس جبل وعر لا سهل فيرتقى ولا سمين فينتقل. قالت الثانية: زوجي لا أبث خبرا إني أخاف ألا أزر إن أذكره أذكر أجره وبجرا. فقالت الثالثة: زوجي الأشنق إن أنطق طلق وإن أسكت أؤلق. فقالت الرابعة: زوجي كليل تهامة لا حر ولا قر ولا مخافة ولا سعامة. قالت الخامسة: زوجي إن دكل فهد وإن خرج عسد ولا يسأل أما أهد. فقالت السادسة: زوجي إن أكل لف وإن خرج اشتفى وإن اضطجع التف ولا يولد الكف ليعلم البسة. فقالت السابعة: زوجي أيايا أو غيايا طبقا كل داء له داء شجك أو فلك أو جمع كل لك. فقالت الثامنة: زوجي يمصمص عرب والريح ريح زرنب. فقالت التاسعة: زوجي رفيع الإماد طويل النجاد قريب البيت من الناد. فقالت العاشرة: زوجي مالك وما مالك خير من ذلك له إبل كثيرات المبارح قليلات المسارح إذا سمعن صوت المزحر أيقن أنهن حوالك. قالت 11: زوجي أبو زرع وما أبو زرع أناس منه لي أذنيه وملأ من شحم أدليه وبجهني فبجهت إلي نفسي وجدني في أهل غنيمة بشق فجعلني في أهل سحيل وأطيط ودائس ومنق فإنه أقول فلا أقبه وأرقد فأتسبه
وأشرف أتقمه. أم أبي ذر فما أم أبي ذر أكومها رضاه وبيتها فساه. ابن أبي زرع وما ابن أبي زرع مرجعه كمثل شطبة وتشبهه ذراء الجفرة. بنت أبي زرع فما بنت أبي زر ضوء أبيها وطوء أمها وملء كسائها وغيظ جارتها. جارية أبي زر فما جارية أبي زر لا تبس حديثنا تبسيسا ولا تنقص ميرتنا تنقيسا ولا تملأ بيتنا تعشيشا. قالت خرج أبو زرع والأوطاب تنخذ فلقي امرأة معها ولدان لها كالفحدين يلعبان من تحت خصرها برمانتين فطلقني ونكاها ونكحت بعده رجلا سريا ركب شريا وأخذ خطيا وأراها علي أمرا سريا وأعطاني من كل رائحة زوجة وقال كلي أم زرع وميري أهلك فلو جمعت كل شيء أعطانيه ما بلغ أصغر آنية أبي ذر. قالت عائشة رضي الله تعالى عنها قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عائشة كنت لك كأبي ذر لأم ذر. وإن البيهقي وغيره غير أني لم أطلقك أو لا أطلقك فقد أجزت كل من هدر وسمع. وبارك الله في هذا الجمع المبارك. وتحيتي خاصة لطلاب العلم الذين هم حملوا الرسالة وهم مالها من علم. سمعنا أن هنالك التخصص في الفتوى وفي المعقولات علوم الآلة وهذا من أهم الأشياء الذي لا بد منه لطالب العلم في يومنا هذا. الطالب الشرعي لا يعرف التخصص. التخصص هذا لعلوم الدنيا. أما علوم الآخرة فهو لا بد الإنسان أن يحيط بالعلوم التي تساعده في فهم نصوص الدين. هل تتخيل واحد يكون مفسر وهو لا يعرف البلاغة؟ وهذا بعيد. هل ممكن تعرف البلاغة وأنت لا تعرف النحو والصرف؟ وهذا بعيد. ولا بد أن تكون محيطا بالعلوم التي تساعدك في فهم كلام الله على مراد الله وفهم كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم على مراد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأما الغرب علمتنا التخصص في علوم الشريعة. هذا متخصص في الحديث وهذا متخصص في اللغة وحتى في اللغة هذا متخصص في النحو وهذا متخصص في البلاغة وهذا متخصص في الحديث وهذا متخصص في الفقه. لا، في الدين العلم الشرعي لا يوجد فيه تخصص، ولكن ممكن إنك تخصص تنسب إليه، هذا ليس هناك مشكلة. لكن مع ذلك أنت مهيئ بكل العلوم، تشارك الناس في كل علم. وإننا في علوم العربية 12 علوم العربية 12 فن. أنت تقرأ حتى النحو من القواعد، ثم تقرأ الصرف، والنحو أبو العلوم، وأما أم العلوم هو الصرف. ثم قراءتك للمفردات، معرفة المفردات والتراكيب، مفردات والتراكيب أي أساليب العرب، أي أن تقرأ الأدب العربي من أسر جاهلي وأسر الإسلام وأسر الأموي وأسر الأباسي، لتعرف كيف كان أسلوب العرب قبل نزول القرآن، لأن القرآن نزل بلغتهم، فلا بد أن تعرف أساليبهم وأن تكون لك دراية بشعراء الجاهلي، هم أهل الكلام، أهل الكلمة، أهل المعاني الدقيقة، من امرئ القيس ومن أنتر بن شداد العبسي ومن غيرهم كنابغة الزبيان وغير هؤلاء. ثم إنك إذا لم تقدر أن تفرق بين كلام امرئ القيس وكلام أنترى وأنت لا تقدر أن تفهم كلام الله أبدا أبدا، لأنك حتى كلام الناس لا تقدر أن تفرق بين هذا وذاك، فكيف بكلام الله عز وجل؟ وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. بارك الله فيكم. माशाअल्लाह हज़रात उलमाए किराम, इंतहाई इख्तिसार से मैं अर्ज़ करता हूँ, पूरा तर्जुमा तो मुमकिन नहीं है, जो हज़रत ने फरमाया है उसका बहुत शार्ट खुलासा 2-3 मिनट में। पहली बात आपने ये फरमाई कि एक वो दौर था जब इल्म हदीस में मजालिस इमला, मजालिस सिमा और मजालिस किरात कायम की जाती थी, और उस दौर में उन्होंने अल मदरसतुल अशरफिया शाम का जिक्र किया, जहाँ ज़करिया अल अंसारी और अल हाफिज़ अल मिज़्ज़ी साहिब तोहफ़तुल अशराफ और बड़े बड़े मुहद्दिसीन इमला करवाया करते थे।
اور املا کا مطلب یہ ہے کہ شیخ حدیث پڑھتا تھا اور طلباء بیٹھ کے حدیث لکھتے تھے، تو یہ مجالس املا جو ہیں وہ منعقد ہوتی تھیں، اور اس میں انہوں نے قاہرہ کا، صنعاء کا، اسقلان کا ذکر کیا، اور علامہ ابن حجر اسقلانی کی خدمات حدیث کا تذکرہ کیا۔ پھر یہ بتایا کہ علامہ ابن حجر اسقلانی عدن، شام، اور عدن جو یمن کا شہر ہے وہاں گئے اور 20,000 احادیث انہوں نے املا کروائیں، جن کو پھر طبع کیا گیا۔ پھر امام جلال الدین سیوطی نے مجالس املا جو ہیں ان کی یاد کو تازہ کیا، اور اس پہ انہوں نے اشعار بھی لکھے اپنے الفیہ کے اندر کہ املا کی اہمیت کیا ہے۔ پھر اس کے بعد زیادہ کلام آج شیخ نے اپنے اس لیکچر میں امام مرتضیٰ زبیدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حوالے سے فرمایا ہے کہ وہ الہ آباد جو انڈیا میں ہے وہاں وہ پیدا ہوئے، خیر آباد کے علاقے میں، پھر وہاں سے دہلی آ گئے، پھر عرب کے ممالک میں چلے گئے، پھر یمن گئے، اور یمن میں ایک علاقہ ہے جسے زبید کہتے ہیں، وہاں انہوں نے زندگی گزاری، تو اس سے وہ مرتضیٰ زبیدی مشہور ہو گئے، حالانکہ وہ انڈیا سے تھے۔ اور پھر وہ حرمین شریفین کے اندر گئے اور انہوں نے شیخ عبد الرحمن بن مصطفیٰ العیدروس رحمۃ اللہ علیہ، امام سقاف اور دیگر بڑے بڑے مشائخ سے علم حاصل کیا۔ یہ جو مرتضیٰ زبیدی ہیں انہوں نے حدیث کی سند کو شرق سے غرب تک پہنچا دیا، اور ان کی سند انڈیا اور پاکستان میں بھی ہے، ان کی سند جو ہے وہ مراکش میں بھی ہے، تیونس میں بھی ہے، الجزائر میں بھی ہے، حرمین شریفین میں بھی ہے، مصر میں بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ قیروان میں اور مختلف ممالک میں موجود ہے۔ تو انہوں نے حدیث کی سند کی بہت زیادہ خدمت کی ہے، اور ان کے مشائخ میں سندھ کے اندر شیخ محمد عابد السندھی جو ہیں یہ شاگردوں میں آتے ہیں، شیخ مرتضیٰ زبیدی کے شاگردوں میں شیخ محمد عابد السندھی آتے ہیں، پھر ان کے بیٹے عابد سندھی ہیں، پھر ایک بہت بڑے شیخ ہیں جن کا نام شیخ یاسین فادانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہے، ان کے اوپر مدار الاسناد ہے، وہ انڈونیشیا کے ان کے ماں باپ تھے، لیکن انہوں نے بھی حرمین شریفین میں زندگی گزاری۔ تو ان ساری چیزوں کے ذریعے شیخ نے یہ بتایا کہ حدیث کے املا کی بڑی اہمیت ہے اور اس کی سند کی بڑی اہمیت ہے۔ اب یہ گزشتہ 100 سالوں میں سند پاکستان انڈیا میں ختم ہوتی چلی جا رہی ہے اور حدیث کی سند کا کوئی اہتمام نہیں ہے، تو شیخ یہ فرماتے ہیں کہ ہمیں پھر سے متن حدیث کے ساتھ ساتھ سند حدیث کا بھی اہتمام کرنا چاہیے، اسے یاد کرنا چاہیے، اور اس حوالے سے انہوں نے شیخ مرتضیٰ زبیدی کی خدمات کا تذکرہ کیا۔ پھر انہوں نے آپ کے سامنے حدیث المسلسل بالاولیہ پڑھ کے سنائی، وہ سند آج آپ کو دی بھی جا رہی ہے، یہاں پہلے ہم نے لکھ کے بھیجی تھی، جس میں جو انہوں نے پڑھا ہے وہ مکتوب ہے کہ ان سے لے کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک کتنے واسطوں سے یہ سند آپ تک پہنچ رہی ہے، اور وہ حدیث کون سی ہے؟ الراحمون یرحمہم الرحمن ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء، کہ جو رحم کرتے ہیں رحمان ان پہ رحم کرتا ہے، تم زمین والوں پہ رحم کرو آسمان والا تمہارے اوپر رحم فرمائے گا۔ تو اس حدیث کی سند مسلسل بالاولیت انہوں نے عطا فرمائی۔ پھر انہوں نے شمائل ترمذی کی حدیث پڑھی اور امام بخاری کی پہلی حدیث انما الاعمال بالنیات اپنی سند کے ساتھ پڑھی۔ تو اس طریقے سے آج کی مجلس میں انہوں نے 3 مختلف اسناد پڑھ کر ان کی اجازت عطا فرمائی ہے۔ ایک سند جو ہے وہ المسلسل بالاولیہ کی ہے، دوسری سند حضرت امام بخاری کی ہے، اور تیسری سند الشمائل المحمدیہ امام ترمذی کی ہے۔ ان تینوں کی آج انہوں نے اجازت عطا فرمائی، اور آخر میں انہوں نے طلباء کے لیے یہ پیغام دیا کہ آپ احباب یہ نہ کریں کہ صرف ایک فن کے اندر علم حاصل کر لیں اور کہیں جی میں متخصص ہو گیا، بلکہ جو علوم دین ہے اس میں تخصص نہیں ہوتا، اس میں ہمیں تمام شعبوں کے اندر جانا چاہیے، ہمت کرنی چاہیے۔ فقہ، تصوف، علم کلام، علم حدیث، علم تفسیر، اصول تفسیر اور دیگر تمام علوم کو حاصل کرنے کے لیے طالب علم کو ہمت کرنی چاہیے، اپنے مشائخ بنانے چاہیے، اساتذہ بنانے چاہیے، اور ان سے علم حاصل کر کے مختلف برانچز آف نالج جو ہیں ان میں کمال پیدا کرنا چاہیے۔ تو یہ شیخ نے صرف، نحو، علم بلاغت اور تراکیب اور اسالیب عرب کی بات آخر میں فرمائی ہے۔ ہم بہت شکر گزار ہیں شیخ کے کہ وہ تشریف لائے اور آج کی اس سیشن میں انہوں نے بڑی خوبصورت گفتگو فرمائی، اور میں تمام انتظامیہ اور اساتذہ کا شکر گزار ہوں جو تشریف فرما رہے۔
جنہوں نے اس میں دلچسپی لی اور اس مہمان کا عظیم استقبال کیا اور یہ خوبصورت پروگرام ممکن بنایا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔